السلام عليكم. فيديو جديد معكم خوكم نجيم فرنسا. جبت لكم واحد الفيديو جديد على برنامج كانفا. كما تعرفوا خوتي كانفا ديال برنامج زوين وسهل الخدمه ديالو. اكثريه كيديروا فيه ليغو مينياتور، كيديروا فيه انواع ديال الفوتوات، انواع ديال الشكل البرنامج اللي بغيتي وانواع ابليكاسيونات اللي بغيتي، سواء فيسبوك انستغرام، جميع انواع الفوتوات اللي بغيتي. يلا خوتي باش تعرفوا اكثر على البرنامج وندخلوا ليه في العمق ديالو باش نعرفوا اكثر على هذا البرنامج كانفا. شوفوا خوتي دابا رحنا في الطابلو دو بور ديال كانفا. كما كتشاهدوا هنا عندنا انستغرام، لوغو، بوبليكاسيون فيسبوك، ديفليير، افيشاج، ستوري انستغرام، بوبليكاسيون انستغرام، جميع انواع البوبليكاسيون اللي بغيتي دير اشارات، انواع اشارات اي انواع ريزو سوسيو، سواء انستغرام سواء فيسبوك سواء اي حاجه كتعطيك لي طاي ايماج بلا ما تقلب على لي طاي واي حاجه. ديجا كتختار اي مجال اللي بغيتيه، سواء انستغرام كتعطيك لي فوتو ديال انستغرام مع لي ميزور والقانون ديال لي فوتو ديال انستغرام اللي كتهز، وسواء في بوبليكاسيون ديال فيسبوك حتى هو، ولي فيديو ولي مينياتور، جميع انواع الفوتوات والبوبليكاسيونات والاشهارات. كما كتشوف معايا خوتي بوبليكاسيون تويتر، وكتهبطوا هنايا عندكم كتعطيكم بزاف كاتالوج باش تختاروا المجال اللي بغيتو. باغ اكزامبل بوبليكاسيون تاع انستغرام، اللوغوات ديال اللوغو، ولا بغيتو اللوغو ديالكم ديال باي ولا ديال يوتيوب ولا ديال انستغرام ولا ديال فيسبوك ولا اي حاجه، تقدر تجيو في كانفا تهزوهم مكاين مشكل. فابور وفيهم اللي مخلصين من اكثريه جميع انواع اللي كاينين فيهم فابور ومحتوى زوين. خوتي كما تشوفوا معايا ستوري ديال انستغرام، المهم عندكم انواع وانتم تختاروا داكشي اللي يناسب معاكم، داكشي اللي يناسب لكم، وداكشي اللي بغيتو ديروه سواء في قناة ديالكم وسواء في اي مجال اللي كديروه. هنا خوتي اللي كان يهمنا في هذا الموضوع هي لا فينيات يوتيوب. هي الصورة الصغيرة، هي اللي كتكون في لا فيديو بريزنطاسيون تاع لا فيديو في يوتيوب، هي لا مينياتور. كما خوتي ندخلوا عنده، ندخلوا المجال. كما تشوفوا خوتي عطاتنا بزاف ديال اختيارات، اي اختيار اللي بغينا نختارو زعما نخدمو عليه. هنا خوتي اختاروا ورقة بيضاء فيرج بيضاء تاع كانفا. هنا خوتي دابا تكيو على هاد البلوس، كاين بلوس تحت كاع زائد، تكيو عليه باش يعطيكم لي منيو. هي في كلشي تيتر، لا بغيتي ديرو تيتر، لا بغيتي ديرو ايماج زيدو ايماج، زعما تزيدو التصاور ديالكم
حنا دابا نبداو بالتصاور هما الاولين، ابخي نفهمكم شويه بشويه هاد لي منيو الاخرين. خوتي تابعونا. اللي ما فهمش مزيان يكتب لي في كومنتير نعاود ليه فيديو جديد نفهمه مزيان. انا خوتي مازال دايرينو في الطابلات. دابا خوتي شفتو التصاور، دازو اي تصويره بغيتو. انا نختار هاد التصويره هادي، نتوما اختاروا اللي بغيتو. انا غير نعطيكم غير ليكزامبل، نتوما ديروا المينياتور ديالكم ديال الفيديو ديالكم اللي عجبكم. يعني نحطو هنا، ديروا اللي عجبكم، ديروا هكا، صغروها شويه باش تجي التصويره دايره شويه. تقدر دير اي تصويره، جوج ثلاثة تصويرات 4 تا وداك الشي اللي عجبك. خوتي شوفوا معايا. نعطيكم غير اكزامبل صغير نتوما كبروه. خوتي كتشوفوا دابا عندنا ايماج ونزيدو نديرو بلوس باش عليه. خوتي هنايا عندكم الكتابة، بغيت تزيد شي حاجة دير هاد بلوس اجوتي فوتر تكست، مكتوبة. تختار اي تكست اللي بغيتي من اكزامبل تكست اللي اختاريتيه. اي تكست عندك، اي كتابة اللي بغيتي. حنا خوتي بلا ما نختارو ندخلو عندو ديريكت، نديرو سمحوا ليا، ديرو تكست، ديرو اجوتي، فوالا اجوتي. اكتب اي اسم، اي حاجة اللي بغيتي تكتبها ما كاين مشكل. دير افاسي، مسح كلشي وكتب اي حاجة اللي بغيتي تكتبها. انا ندير اسمي. اخوتي شوفوا معايا، بغيتي تكبروها خرجوا من هنا، بغيتي تكبروه ولا بغيتي تكبرو الكتابة تكبروها هكا، تكيو على البي. ولا بغيتو تبدلو الكولور، تكيو على هاد الكولور كاين هنايا، تبدلو اي انواع الكولور كاين مشكل. نتوما تختاروا الالوان اللي عجبكم على هذا جا زوين، وتبلاصيو اي بلاصه اللي بغيتو تبلاصيوه. باغيزام ديروه هنايا، تجيبوه هنا ولا تجيبوه لتحت، غير بيديكم، غير بيديكم تكيو عليه باش يبان لك هاد الكاري، تكي عليه يبان لك هاد الكاري. الا بغيتي تكتب عليه تكي عليه 2 مرات ويرميه. والطابليت راك عارف كيفاش خدامه، هي كلشي تاكتفل. خوتي هكا بغيت تكتب عليه ولا بغيت تزيد عليه شي حاجة اخرى، شي لوغو ولا شي ايماج، نزيدو عليه تصويرة جديدة. نمشيو على الكاليري ديالنا، نزيدو عليه تصويرة. هاهي طلعت التصويرة ديالنا.
ها هي التصويرة ديالنا، بغيتي تزيدها ديرها أي بلاصة هنا، المهم بلاصة لي خديتي ديرها هنا. عندك إلا بغيتي تكبرها، وهنايا عندك بغيتي تكتب عاوتاني ولا تكبر ولا تصغرهم ولا ديرهم كبار، دير لي لين كبار ولا تكبر عاوتاني لي لاتر. باغ اكزومبل هكا. إلا بغيتي تفلتري التصويرة، دير شي تصويرة هكا تفلتري لاخر كولور، اي حاجة اللي عجباتك. هادي زوينة. وهنا عندك لي كولور اللي حبيتي. وهنا اللي قلنا عندك ليماج ديالك وعندك ليماج ديال كانفا، عندك بزاف ديال ليماج كتعطيهم في فابور. لو بغيتي ديرهم في فوتو ديالك، في لا مينياتور ديالك. راه خوتي حاجة سهلة، كاين مشكل ماشي كومبليكي. فيه بزاف الحوايج، فيه لي موديل اللي عجبك. الا بغيتي تبدل الموديل، فيه بزاف الموديلات، لي موديل زوينين. اي موديل اللي بغيتي تخدم عليه كاين هنا موجود، وفابور وكاينين فلوس وكاينين فابور. اكثرية فابور كلشي صالح تخدم عليهم 100% ومزيانين. خوتي عندك بزاف الموديل، تختار اي موديل اللي بغيتي. مبغيتيش تهرس راسك دير حاجة اللي بغيتي نتايا. وديك هنايا الكروة، وتزيد هنا عاوتاني بلوس، ودير عاوتاني تزيد دير. إلا بغيت تزيد شي حاجة من هنا تصاور دي فورم ولا اي حاجة دي فورم. عندك بزاف د الحوايج، المهم نتا الاختيار ديالك اللي عجبك، داك اللوغو ديالك ولا لا مينياتور اللي غادي دير ولا اي حاجة بوبليكاسيون ولا اي حاجة، نتا الاختيار ديالك. خوتي عندكم بزاف الحوايج. المهم الا بغيتي تزيدو الفيديو، تزيدو شي فيديو ولا تزيدو شي حاجة ولا تزيد، المهم الا بغيتي تزيدو الفيديو ما كاين مشكل تزيدوه. اخوتي عندنا بزاف، فيه بزاف الحوايج، هو ساهل. كانفا كتمشي بلاي ستور كتيليشارجيه وكتمشي بلا ما تسجل بلا والو بابور، و ما كاين ما شي حاجة صعيبة شي حاجة قاسة. لا غير بشوية تعلمو، حتى انا بالاول ما كنتش كنعلم، حتى واحد ما تولد معلم. اخوتي كما كتشوفوا، الا بغيتي تيليشارجيو هنايا عندكم هاد لا فلاش اللي كتهبط لتحت الفوق تاع هاد الزرقاء هادي. الا بغيتي تيليشارجيه ولا تبارطاجيه فيسبوك ولا انستغرام ولا اي ريزو سوسيو، الا بغيتي تيليشارجي فيه ولا تبارطاجي فيه، الا بغيتي تيليشارجيه هو préparation. Votre design a été bien enregistré. La fiche a été bien enregistrée. Appuyez sur la fiche. وحنايا ديجا مانجستريين. وهنايا الا بغيتي هاد الزرقاء اللي لا فليش طالعه الفوق، الا بغيتي انغوجيستري كوم ايماج ولا انغوجيستري سو ولا فيسبوك ولا جيميل ولا جوجل درايف ولا جوجل فوتو ولا
تويتر ولا بروفيت لانجلير ولا اي حاجه. مهم الا بغيتو، المهم اي حاجه ابليكاسيون انستغرام، ستوري انستغرام دير بلوس، المهم اي حاجه اللي بغيتو تشارجيوها ما كاين مشكل. هي فابور وغابيد، حاجه دغيا. و بور لو دي المهم للمبتدئين وداكشي كاين مساهل، حاجه بسيطه كاين فيها صعوبه، ودير حاجه باحترافيه ودير اللوغو ديالك في يوتيوب ولا لوغو اي حاجه احترافيه ولا مينياتور احترافيه واي حاجه ما كاين مشكل فيه. المهم عندكم اي بغيتي تبارطاجي في اي مجال، تيك توك، ستوري، المهم اي مجال اللي بغيتي تيليشارجي فيه ما كاين مشكل. وخوتي حنا وصلنا. اذا عجبكم هذا الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناه والدعم لنا، وشكرا اخوتي المشاهده. ولا الفيديو الجاي ان شاء الله لا بروشين فوا نفهم لكم كيفاش كدازو من لا مينياتور ديرو في يوتيوب، الصورة الصغيرة وتحطوها في يوتيوب في لا فيديو ديالكم ان شاء الله. وشكرا، الى اللقاء الحلقة الجاية ان شاء الله، والله يعاون.